التكوين هذا تعلمنا منها انشطة، منها الورشات، منها ورشه الرقص، ورشه الالعاب، اشغال يدوية. والحمد لله déjà شاركنا في التربص الاول ومعنا عده ولايات، الحمد لله نجح التربص، ونشكروا كل المؤطرين، مؤطرين الشباب والرياضة. الشكر الجزيل الى جميع المؤطرين، على راسهم الشيخ مختار سعيدي والشيخ بوبكر باب الصغير. نشكر الزملاء تاعي على المجهودات اللي داروهم، ونشكر الشيوخ تاعنا اللي عاونونا. كان des compétences نتاكلين اليوم، ونتمنى يكونوا سفراء تاع الولاية تاع سعيدة. احنا اليوم رانا في السهرة الختامية، اليوم غادي نشوفوا كل اللي مر في خلال 10 ايام غادي نجسدوه اليوم في هذه السهرة وفي هذا الواقع. يعني في هذه الصائفه باذن الله يكونوا يعني متواجدين عبر يعني باش يأطروا يعني النشاطات ولا المراكز العطاء.